سمعتم اسم النبي صلوا عليه وسلموا تسليما، لأن الذي أنقذنا الله به من الضلالة إلى الهدى هذا النبي عليه الصلاة والسلام، والذي أخرجنا من الجهل إلى العلم هو رسول الله، والذي دلنا بعد التخبط إلى الهداية هو رسول الله، فصلوا عليه وسلموا تسليما. وأبشركم بشارة أنتم اللي شاهدونا الآن، هذا الصلاة والسلام وصلت إلى رسول الله. الآن كل من صلى على رسول الله، أنت وأنت أطفالكم اللي جالسين تشاهدوني